طول بالك يا عمي. طيب شو يعني؟ طول بالك ابن عمي، والله مو انا عندك عيله. يلا قول. بدك انت دهابه، انت بدك تخربي بيتي من المصروف. طول بالك يا عمي. طيب انت عندك عيله كمان، طول عيله. قلت لي عيله، من وين بدي لحق؟ روحي ساوي لي قهوة، روحي. تكرم، حاضر عمي، طول بالك. روحي اعملي لي قهوة. حاضر عمي حاضر. على كم حد انا بس كنا نسوي حكيت. اترك شغال، اترك. يا الله يا رب. هذا عبد الرحيم كواليس. هون صورك معنا بالكواليس. بس هيك كواليس؟ بس هيك لقطات صغيرة. ايش بدك تطلع لبرا مبغوص؟ تسلمي. يلا فوت يا زن، قل لي بابا في وحدة على الباب. بابا في وحدة على الباب. خليك. اجت وحدة واقفة على الباب. لا تصوره، اخذته هذا، انت خليك علينا، رد عيد. بابا في وحدة، في وحدة على الباب. في وحدة بدها اياك على الباب، في وحدة بابا، في وحدة على الباب. بابا في وحدة على الباب بس. يلا بس انت اوقات بتجور علي. بس انت اوقات بتجور علي. يا بنت عمي والله من ضغوطات الحياة يا حبيبتي يا قلبي، من ضغوطات الحياة. انا اوقات بحس حالي بدي انفجر. بابا بدي ايه؟ في وحدة على الباب. اكيد الانسة، قومي استقبليها. صار صار اكيد. قوم. يلا يلا. لا قلت لها قومي استقبليها، يلا قوم. قومي، انا قلت قومي. وين اروح؟ هون استنى قدامك، يلا. تقولي هاي بتوقفي. اثنين. تفضلي تفضلي يا انسة، تفضلي. تفضلي. هاي. ليش عم تطلعي بالكاميرا؟ طلعي هون، طلعي هون وهون، هون انا ما تطلعي بالكاميرا. تقفي هون، طلع علي. عد هنيك وحيد مشان نطلع فيك. ايه يلا روحي عيديها. هاي 5 4 3 2. تفضلي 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 يا انسة، تفضلي. هاي. من هنيك كنت قاعد هنيك اعتبري، روحي لهنيك لعائشة. عاملين اليوم تمثيل حلو. انت بتفوتي بتقولي هاي، انا بوقف بقول لك بلبل. لا بدي اقول لها شلون؟ شو قلت الكلمة؟ باينة من اولتها بتفهم الانجليزي. ايه مبينة من اولتها بتحكي انجليزي. تمام تفضلي يا انسة، تفضلي نور البيت. يلا يلا يا زلمة بيحط صحن هذاك، روح انت يلا. يلا. يعني تقريبا قديش بيطلع لك؟ في 100,000. 100,000؟ ايه 100,000. بيطلع لها 100,000. ايه الله يرزقك، تستاهلي كل خير انسة. بيطلع لي 10,000 ليرة. طيبين كل الاكلات. صح وهنا. صح وهنا. خالص شيلوا كل شيء. شيلوا كله لقمتين يلا على السريع. يلا خلي كل كل بسرعة. انسة بدها تاكل. روح ياكل ان شاء الله. يلا تعال. Please بدي كاسة مي باردة انه كثير مشوبة. يلا 5 4 3 2. Please بدي كاسة مي باردة كثير مشوبة. كاسة مي بسرعة، كاسة مي للآنسة. يلا تعي يا إسراء اقعدي هون. هي آنستك سلمي عليها. مرحبا، شلونك؟ شلون صحتك؟ الحمد لله. قلت لي قبضنا. يلا قبضنا. إيه مو هلا آنسة، مو هلا، طولي بالك، بدنا نضيفك، نقدرك، نحترمك. What's your name؟ قولي لي my name is سارة. What's your name? My name is Sarah. My name, my name, my name is Sarah. What's your name? My name is Sarah. برافو، شاطرة، مبين آنسة شاطرة كثير. طيب. بتقول بقول لك يعني ومرتاحه انت ماديا، بتقولي لي الحياة صعبة وبدها واحد يشقى، وبتطلعي عن اذنك شوي صوبت بدي ظبط مكياجي. يلا 5 4 3 2. والله حياة صعبة، بدها واحد يسعى. يسعى، بدها واحد يسعى. يلا 5 4 3 2. يعني مبسوطة بهالشغل ومرتاحة ومثل العادة؟ اي والله، والله حياة صعبة بدها واحد يسعى. مزبوط صحيح، إذا واحد ما سعى شغلة فاضية. نعم. بس شوي بدي أظبط مكياجي. زبطي. أنا ما عرفتوني، أنا الشحادة. لا أنا خدني لحالي. أنا من هون ها؟ إيه إيه. يلا قولي لي لا. لا. لكن مين أنت؟ أنا ما عرفتوني. بدون ما عرفتوني، أنا الشحادة. يلا قولي لي لا. لا. لكن مين أنت؟ أنا الشحادة. شو؟ شحادة؟ إيه شحادة. افتح الباب. عفوا افتحي الباب. خلينا بس لحظة ما قلت أنا. أنا أنا الشحادة. خذ close عليها. close عليها. افتحي الباب. الله لا يوفقك. ارجعي ارجعي. بنعيد المشهد، شلون اخذته عام؟ لا انا عم برجع zoom شوي شوي. هيك هذا عام، انت خصص وفتول عادي يعني مسمح لك. هلا عليه 2. تفضلي تفضلي. Hello. شو قلنا لك؟ ما قلت لك توصلي هون بتسلمي؟ توصلي لهون. وقفي هون. ايوه توقفي هون تقولي hello. بتطلعي hello هون. طلعي لهنيك على ساره. ايوه. Hello. بدك ابوك هون. وقفي هون ها. شوي يرجع لورا يا محمد ويزان. ايوه بس هيك. Stop. 5 4 3. التفتوا علي انه فاتت. مين هي؟ يلا لا تحكي شيء انت، يلا قولي hello. Hello. ميت hello. مين حضرتك؟ أنا شعلم منتك. خليكي. أول مرة بحياتي بشوف شحادة هيك حلوة مثلك. يو، ليش بعمرك ما شفت شحادة أكابر؟ يلا. يو، لا أنت عمرك ما شفت شحادة أكابر؟ كمان عيديها. أول مرة بحياتي بشوف شحادة هيك مثلك. يو، لا أنت يو، يو، ليش بعمرك ما شفت شحادة أكابر؟ يو، لا أنت بعمرك ما شفت شحادة أكابر؟ لا والله ما شفت، ما حصل لي الشرف. أنا قلت تغني بالإنجليزي بالفرنسي، أنا بدي أروح أمشي. لك لوين بدك تمشي؟ لوين بدك تروحي؟ بدي أروح على البيت أمشي، أنا مو شغلي أعطي دروس لحدا، أنا بدي أروح، bye خاطركم. لك وين تروحي؟ وين bye؟ وين خاطركم؟ عدي، مو أنت من طرف جارتها فدوى؟ لا. لكن مين أنت؟ أنا الشحادة. شو؟ شحادة؟ إيه شحادة. افتحي الباب. تفضلي تفضلي. Hello. ميت hello. مين حضرتك؟ أنا آنسة الإنجليزي. آنسة الإنجليزي؟ معناتها كلامها مزبوط. هي شحادة. إيه شحادة. أول مرة بحياتي بشوف شحادة مثلك. يو، لا أنت بعمرك ما شفت شحادة أكابر؟ لا والله ما حصل لي الشرف، هي أول مرة بحياتي بشوف وحدة مثلك. خاطركم، أنا بدي أروح. لوين بدك تروحي؟ تعالي لهون، عدي. هاتي لهون يا نصابة. شحادة؟ أنا بدي مين يشحدني. لا رح يقطع عدة ال make up. أعطوني إياهن، هدول من عرق جبيني. عرق جبينك؟ الله لا يوفقك، شو عرقتي؟ صار لك ساعة بتزهرمي فواكه وضيافة، يلا الله معك، روحي. يلا روحي من هون. اثنين، يلا روحي، الله معك. ثواني. أول شيء بتروحي بعدين تلتفتي. هذه. افتح مجال. اللي يعطيني هن هدول من عرق جبيني. يلا 5 4 3 2. هاتيهم. أعطوني إياهن، هدول من عرق جبيني. عرق جبينك؟ الله لا يوفقك، شو عرقتي؟ صار لك ساعة بتزهرمي فواكه وضيافة، يلا الله معك، روحي. يلا روحي من هون. هدول إلي. لك قولي الكلمة. خليها محل ضل. ايوه من عندك. يلا هدول إلي، هدول إلي. طيب عمو بس أجر طريق. طيب يلا 5. هدول إلي، يلا روحي. يلا يلا اعطيني بس أجر الطريق. كتري، اعطيني بس اجوا على الطريق، بس وانتوا عم تشدوها لبرا. 5 4 3 2. اعطيني بس ازار الطريق، بس ازار الطريق، الله يخليك، الله بس ازار الطريق. يلا. يلا يلا اعطيني ازار الطريق. خدني يلا الله معك، روحي. يلا روحي من هون. اعطيني بس ازار الطريق، بس ازار الطريق، الله يخليك. بدك اجار طريق مو هيك؟ روحي من هون. الطريق. قال اجار طريق. بس ازار الطريق، الله يخليك. صرنا ساعتين بنعتني فيها طلعت شحادة. تفضلي اقعدي انت هون، تفضلي انسة، تفضلي. سؤال واحد لو سمحتي، ممكن تفرجيني بعيني، بعيني بدي اشوف انك انت خريجة انجليزي؟ okay. okay؟ لا مبينتها خريجة انجليزي، مبين. شفتوا يا اولاد؟ بعمركم لا تغركم المظاهر، فكرناها انسة، طلعت شحادة اكابر. حما حما يا بابا.